شتو ال plan ديال داناس. عرفتي هادشي يجوني بعض المرات، كاينين واحد les youtubeurs ولا les streamers اللي vraiment contenu ديالهم zéro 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 zéro، ديما كيحتاج انه يمشي يورك شوية على العاطفة باش بنادم يتفاعل معاه باش كذا. عقلتو باش جا ولبس فوقيه وقال لك حكا انا كنعتزل هذا الشيء حيت tout simplement هو راكم عارفين انه ما بقاش باغي يقمر، ما باغيش كذا، ما باغيش كذا، واعتزل القمر. alors que juste après كنكتشفوا انه ماشي غير بغا حيت حرام، mais tout simplement حيت كان يوتيوب de un كان كي bloquer les vidéos اللي فيهم publicité في الاول ديال دوك les sites ديال القمر، و de deux انه المغرب كان bien sûr puisque عندنا حنا لايم دي جي هي الشركة الوحيدة اللي مautorisée في المغرب. du coup كانوا غادي بحال يجبدوا لهم وديناتهم وكانوا غادي يخلقوا لهم مشاكل مع bien sûr مع هاد الشركات هادو، باش ما نقول شي حاجة اخرى. هنا سيدي جا دابا من هبط عاوتاني التفاعل، قال لك سيدي غادي نعتزل، اجي نتفرجوا فيه. سبعة. صافي last stream عشيره يا وما نعرف. راسي ما فهمش. صافي last stream عشيره، نقطع stream. حفظ الله، واش هضر معقول؟ والله لا كندوي معاك، اقسم بالله. انت لا صاحبي، على الشيطان اصاحبي. والله العظيم. انت لا. والله ما العظيم. والله على الشيطان اصاحبي، الا كان علاقة. والله شوف، والله الا شوف، انا نقول لك واحد الحاجه، اقسم بالله الا vraiment فهمتي، بديتها clean، باغي نخليها clean. انا ما عاجبنيش caractère ديالي كيفاش وليت واللعيبات بالرجوله. شوف غنحافظ على l'image ديالي في يوتيوب، غنبقى نلوح في يوتيوب لعيبات. ممكن تلوح فيه، شوف. هنا ما تحافظ عليها اخي، ما بقاتش عندك l'image من مور دوك بزاف د البلانات اللي درتي في يوتيوب ولا في streaming، ما بقاتش عندك شي image اللي انت كتخيل je pense راسك بها. اسمع، ممكن، اسمع اسمع، ممكن تلوح في يوتيوب ياك، وعوض مثلا ما دير 7 السوايع ولا 6 السوايع stream، نزلها ل3 السوايع ولا نزلها ل4، عارف راسك. ونقص في ال contrat ديال كيك باش ما يبقاوش يفرضوا عليك ديك 7 السوايع 8 السوايع في النهار، باش ما تبقاش عايش حياة ديال l'esclave. مع من انت تمشي contrôler راسك وبخير عشيري. علاش بتحرم راسك وبتحرم الدراري اللي تتفرجوا فيك؟ واحد الحاجة ما فهمتش، ما عندها حتى شي معنى عشيري هاج، وانت دوزتي القبيح تاع قال عليك بنادم وتيهضر عليك، بغيتي تجي. لا لا والله ما عند، والله العظيم والله خاص صابيري. شوف والله ما عندها علاقة بشي واحد، اقسم بالله. والله la décision من فهمتي، راك عارف شنو تابعني، راك عارف. اي عارف شنو تابعك، mais شوف انا تنقول عارف. ما اي حاجة عندها الحل. نقولوا مثلا بغيتي تجوج، الله يسخر لك الامور. تقدر تكون مزوج وكت streamer وكدير يوتيوب، زعما شنو؟ زعما الا كنتي مزوج كيولي streaming حرام مثلا؟ عوض ما ت streamer مع 10، بدا ت streamer الدراري مع 7 ولا مع 8، من 8 ل 9، من 8 ل 10، من 8 ل 11، 3 السوايع، 4 السوايع clean نقيه، انت خارج في حالك، شنو المشكل؟ ممكن ترمي فيديوهات في يوتيوب. الفيديوهات في يوتيوب راه غادي فين غادي ت recorder هم؟ في الطواليت ت recorder هم قدام PC، يعني راك انت لاعب، يعني ساعتين تاع 3 السوايع زوينه، الدراري اللي جمعتي وال communauté راه كاين بزاف كيك تيحترموا، كتبقى يتفرجوا فيك وانت بخير عشيري. فين هو المشكل؟ ما كاينش مشكل، تكبر الموضوع على والو، ما فهمتش. لا ماشي والله ما كبرت ولا شي حاجه، والله العظيم الا زعما فهمتي. عشيري انا قلت لك اللي كاين، فهمتي، زعما نصيحة اخويه عشيري، مزيان دير يوتيوب، مزيان دير يوتيوب ومزيان ت streamer en même temps. دخل ال GTA مثلا اللي عزيزه عليك، حاول اصاحبي دخل تفاني تخرب الضحك، ما تخليش هذاك ال caractère يمن. دابا ما انا نسولكم واحد الحاجة الدراري وانتم قولوا لي، واش كيبان لكم انه عادي بنادم الا بغى يحبس كيجي وكي négocier هادشي مع streamer اخر؟ انا بغيت نحبس، كنجي كندير فيديو ولا كندير stream، السلام السلام اخوان، لظروف قهريه، ظروف قاهره، ما نقدر ما نحبس streaming، صافي طلع ليا في راسي ولا ما نقدرش نبقى ن streamer ولا عندي ظروف tout simplement ما نقدرش نبقى ن streamer. هادشي اللي كيديروا الناس، ما كندير stream كن créer contenu به، كنقول غادي نحبس ال contenu وكنبقى ن créer contenu واحد الدراما جديده. ياك نقولوا كاع حنا GTA toxique، كتجيك الكانك تاعك خليها البنادم. ما كانت عندي انا اوزيلات عزيزه عليا وخليتها باش اخويا ما يفرعش ليا شي واحد راسي، وانا داخل مع الدراري membre بخير، فهمتيني؟ دخل بدا story جديده، بدا caractère جديد، عطا الله mais الدراري شري الحلول infinies. الرجل ما كبرات صغار، والله ما كاين والو يا صاحبي. خوي راسك اصاحبي، اش مريض اصاحبي؟ ترى بنادم عنده 40 80 عام وتي gamer fuck اصاحبي. بالرجوله وتا زعما ما كاينش اللي يمنعك عشيري، بالرجوله انا نقول لك الصراحه ودبر راسك حيت واحد. انا مستريمي وهذا مستريمي وهذاك مستريمي. بغيت نسمعوا هو شنو غادي يقول، شنو هما les justifs ديالو، شنو تقول كوني بقيت مع الدراري، نقول لك وماشي وصلت حتى ما يبقى والو ديال ال gaming وترتاح تقرا la chat. لا شوف فيا انا، ما تقرا la chat لا شوف فيا انا، تهضر معاك انا ما تنشوفش الشات. عاود مهنة لاعب ممكن عوض ما تستريمي كل نهار نهاريه نهار لا، ممكن عوض ما 7 السوايع حتى 4 السوايع. كاينين الحلول بزاف عشيري. و les games اللي بغيتي تقصر فينا تقصروا، ما تقصروا في PC، يعني تكون قدام PC. Yeah. الدراري ديالك يكونوا off، يكونوا مستمتعين معاك، حيت الدراري ال live بوحدهم والدراري يوتيوب بوحدهم. بغيتي تقصر قلت لك. راه انا والله ما سخيت الصابر، ولكن شوف كيف ما قلت لك راه زعما راه دويت مع الدراري، ماشي كيف ما قلت لك انت، ولكن كيف ما دويت مع الدراري. المهم هاد اللعيبات انت راك عارفهم، فهمتي، عارف والديا et cetera، باغي ناخذ. يعني هاد الدراما يبقاو يدخلوا الوالدين وانا راه صاحبي كاينين شي وحدين ومنين عقلت عليهم في الويب هما في الدراما، هما في الدراما من النهار عقلت عليهم هما غير في الدراما. زيد عامل الوالدين بغيت تصيفطهم للحج. الحياة ديالي الزوجية au sérieux، c'est-à-dire فهمتي، غادي نعطي وقتي كامل لعائلتي اللعيبات. شوف، that's why زعما décision جاية من هاد اللعيبة هادي، فهمتي؟ ممكن على مثلا الدراري، راه كاين عندنا دراري في ال gaming مجوجين، راه عادي، راه خاصك تفرق ما بين ال gaming وتفرق ما بين الحياة الزوجية عشيري بالرجوله. وحتى الانسانة اللي اختاريتي راه je pense تعرفك انت، je suis انت راك passionné ب les jeux، فهمتيني؟ يعني تقدرك وتعرف. يعني انا عطيتك حل. نسولك واحد السؤال دابا، انت خدمتك هي Kick، خدام ب Kick وكذا، du coup دابا في نظركم واحد غادي يتزوج ويدخل على des engagements جداد وكذا، غادي عاد يبغي يبعد على Kick ويريزيلي ال contrat؟ زعما à votre avis، راه باش تعرفوا ان هادشي غير تمثيل بالعكس عاد بغى يزيد مع التفاعل، يجيو ال subs جداد، يجيو ال donations جداد، يدخل البنادم جديد يتفرج فيه، باش يلا يلا يتكافى مع فلوس العرس وفلوس الدار والاتات ديال الدار وداك الشيء كامل وفلوس الصداق حتى هو وكذا. انا الشيء اللي بان ليا. ما تستريمي مع 10 الليل، 10 اللي خصها تكون مثلا مع العائلة ولا مع المدام ديالك. استريمي مع 6، استريمي مع 7، نضرب من 7 ل 8 ل 9، راه تلاقى مع الدراري كلهم ستريمين. تصنع contenu في هذيك 2 السوايع 3 السوايع، بغيت تهزو بغيت تحطو في يوتيوب، بغيت تسالي بغيت تطفي ال PC انت مع عائلتك، صافي، فين هو المشكل؟ هضره معقوله. هو الصراحة هادشي اللي بالرجوله، والانسان اللي تكون معاك تصبر معاك. انت تاكل خبيز من هذا الشيء هذا، بتخلي طرف الخبز اللي هو الكي IP هنا، وانا وياك هما اكثر وحدين ما تندويوش في هذا الشيء. راه لا انا لا انت تنجرو القمر، وراك عارف راه تعرضت عليا 50 60 مليون، انت تعرض عليك حيدتي groupe. وضربتي العاقه معاهم، ضربتي معاهم العاقه اخي دانا، ضربتي العاقه مع هادشي ديال القمر. تيليجرام حيدت انا 1xBet، انا وياك مزيانين عشيري، انا وياك هما اخر وحدين. راه اللي تيتشكا ويخصو يتبكى هما حنايا من الكي IP، ولكن ديما تلقي ال live وناشطين مع الدراري. عادي، اصلا كنا حنا في تويتش فابور. هادشي اللي كاين انا ما كاينش فابور، تويتش ما كانش فابور، تويتش كان كيخلص وكنت كتخلصوا بزاف من الفلوس ديال ال donation وكذا، ما كانش فابور. والبارح فاش KCI فاش كي كنقسموا الفلوس، تخيل معايا في الكي IP جاتني شي 12 دولار ولا ما عرفت 20 دولار، وشفتها بديت تنضحك. علاش؟ حيت تنعرف حتى شي حاجة ما تتبقى دايما. حنا واحد الوقيته ولفنا الفلوس، واخيا vice هو تولف واحد القدر كبير د الفلوس. علاش؟ حنا عشيري راه قاعدين في الكرسي، كاين بنادم عشيري مسكين تينوض مع 6 الصباح تيشط بالزبل، كاين مساكن تيديروا نقول لك خدامين. واحد الحاجه. وفي نظركم هاد السيد هذا يقدر يجي ويمشي تا هو يجمع الزبل ولا كذا؟ دراري دراما دراما خاويه. قلنا واحد الحاجه، قول. حاجه. واعرين، oui. تثق بيا ولا ما تثقش بيا؟ اقسم لك بالله العلي العظيم وربي راه ما نثقش بك انا. شاد عليا، والله ما مغاربة حنا، قسما بالله كنسد stream ما عمرني بقيت كنتشي. دابا شحال؟ دابا تقريبا شي 15 يوم والله ما كنتشي. احسن حاجه، خاوي راسك على ما كتشيكيش. دابا انت خدام واحد الخدمة ومني كتسالي ما كتشوفش راسك شحال تخلصتي على ديك الخدمه. قسما بالله ما العلي تدير ما العظيم. تدير stress على راسك. انا نقول لك الصراحه، نقول معاك لي دابا. لي فهمتي، زعما لا دوينا côté فلوس، اقسم لك بالله شوف. اللي دخل كيدير هادشي pour le plaisir الدراري، ماشي الدراري عقلوا على هضرتي. الا حبس هو streaming نقطع انا يدي بجوج. الا حبس streaming تطلق علينا دارات. OK.